تحديد العميل الأساسي. لو حضرتك فاكر ايه هو العميل الأساسي؟ العميل الأساسي هو شريك نجاحك، بيبدأ معاك وبيكمل معاك. زي ما قلنا ان العميل الأساسي ده ممكن يكون مش هو المستهدف المباشر، يعني مثلا العميل هو صاحب قرار الشراء، زي مثلا أكاديمية خاصة بالأطفال. طيب مين هنا صاحب قرار الشراء؟ ولي الأمر. مين هنا العميل الأساسي بتاعك؟ هو ولي الأمر، او العميل الحقيقي بتاعك هو ولي الامر. هو ده العميل الاساسي بتاعك، هو ده اللي انت لازم تدرسه كويس وتشوفه كويس وتستهدفه كويس. ما يبقاش انت عامل مثلا اكاديميه للاطفال وبتستهدف الاطفال، هم ما عندهمش قرار الشراء، ما عندهمش قرار الدراسه، القرار ده موجود عند ولي الامر. طيب هنخش بعد كده في تصنيف الشرائح. ايه هو تصنيف الشرائح بقى دي؟ وركز معايا جدا. تصنيف الشرائح لهذا العميل الاساسي، مش تصنيف الشرائح يعني حضرتك تحط لي عملاء تانية. انا دلوقتي بتكلم على العميل الاساسي اللي هو ولي الامر. هنا بقى هنصنفه، في عندنا ولي امر مبتدئ، عندنا ولي امر متقدم، عندنا ولي امر متخصص.